السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي، مرحبا بكم في قناتي. اليوم غنشارك معكم هاد الملاقيه هذه اللي كتجي على طول جلابه اولا القفطان. غنخدمها هنايا بثلاثة ديال الغرزات كيف ما كتشوفوا. حسبوا هذه هي البداية، يعني غتخدموا ثلاثة الغرزات ببناء الغرز اولا ثلاثة، تاخذوا خويا تخدموا فيه ثلاثة ديال الغرزات. البداية كتبقى اختيارية. انا هنا سبق لي خدمت، غنخدم ثلاثة ديال الغرزات، يعني كيلاه بديت معكم من الاول. الناس اللي غيبداو الزواقه من الاول هكا كتخدموا ثلاثة ديال الغرزات، كتطلعوا بغرزه في الثوب، ها هي الغرزه الاولى في الثوب، يعني كتطلعوا بلا ما تخدموا السطر الاول، تخدموا بناء الغرز في الاول ثلاثة، وكتجيو كديروا غريزة في الطلعة. ها هي غنخليو هاد الغريزة هادي كيف ما كتشوفوا. انا نحاول نقرب معكم الصورة تكون واضحة. ها هي طلعت هاد الغريزة هادي وحده في الثوب. هنا غنجي الغرزه الاولى غنخدم غريزة ديال الرانده، ها هي الغرزه الاولى، وغنخلي هاد الخويط هنايا كيف ما كتشوفوا هنا باش غنخدموا فيه ان شاء الله من بعد. غنخدم الغريزة الثانية وغادي نجي ونخدم الغريزة رقم 3. غناخد دقه في الثوب، ها هي الدقة الاولى في الثوب في الجهة اليمنية، ونرجع نخدم الغرزه الاولى، ها هي وحده، وهذه هي الثانية، ها هي كيف ما كتشوفوا ها هي الثانية. وغنجي لهاد الخويط اللي خليت غنخدم فيه الغرزه الاولى وحده، غريزة ديال الرانده ما نديروش الحبكة، وهذه الغريزة الثانية وحده جوج، وهنا ها هي الثالثة. نحاول ندير بيناتهم واحد الغريزة، ها هي شفتوا، يعني جوج الغريزات الاولين والغرزه الثانية، يعني ولاو عندي ثلاثة الغريزات في هذاك الخويط ثلاثة. غنخليو ها هي الغرزه الاولى هي اللي غنخدم فيها غريزة، نخلي هذوك جوج الغريزات ونمشي للغرزه الثالثة، يعني اللي عندي في السطر، وهذه الثانية. ناخذ دقه في الثوب وغنرجع نخدم الغريزة الاولى وحده، وهنايا نخدم جوج الاولين يكونوا مزيين، جوج الاولين يعني نحاولوا نكرفوهم ما نخدموش وسط منهم، ها هما جوج، ونخدموا الغريزة هادو جوج كيكونوا مزيين، والغرزه الثالثة نحاول نبعدها غنخدم في الوسط ديالها. وغناخذ هاد الغريزة اللي بقات عندي هنايا وكناخذ دقه في الثوب، نحيدو هاد الخويط، غنرجعو نخدمو هاد الغريزة الاولانية وحده، وهذه الثانية ها هي، ونخلي هادوك جوج الغريزات اللي عندي مزديين ونخدم الغرزه الثالثة الاخيرة. غنكون هاد الخويط هذا، ناخذ دقه في الثوب، ها هي الدقة الاولى في الثوب، هاد الخويط غنخدم فيه غريزة وحده، ها هي وحده كيف ما كتشوفوا، ونرجع ناخذ دقه في الثوب، ها هي خدمتها، وهنا غنخدم ها هي وحده، وهنا ها هي جوج، تكونات عندي هذيك العوينة الثالثة، وهذه رقم 3. دابا هنايا بحال بدينا من جديد، ثلاثة ديال الغريزات كيف ما كتشوفوا هنا ثلاثة. ناخذ دقه في الثوب ونرجع نخدم كيف ما خدمت في الاول، نطلع غريزة، ها هي نطلعوا غريزة في الثوب باش نديرو هذاك الخويط. كنجي الغرزه الاولى ونخدم ونخلي الخويط اللي غنخدم فيه ثلاثة ديال الغريزات، ها هو الخويط. كنرجع نخدم، نحاولوا نكرفوا الخيط، نرجع نخدم الغريزة الاولى واحد، وهذه هي الثانية. ناخذ دقه في الثوب ونرجع نخدم الغريزة الاولى، هذه الثانية، وهنا نخدم جوج الغريزات مزديين، ها هما جوج، والثالثة كنخليو شوية باش نخدمو وسط منها. ناخذ دقه في الثوب، نرجع نخدم الغريزة الاولى اللي كنخلي، وهنايا خصني نخدم جوج ديال الغريزات باش كنكملو ثلاثة، ها وحده ها جوج. نرجع ناخذ دقه في الثوب ونخدم. ها هي الغرزه الاولى، ونعمر هاد الخويط نخدم فيه جوج الغريزات مزديين وحيده. كيف ما قلت لكم كنفرقها شوية باش نخدم وسط منها. كنخدم هاد الغريزة اللي بقات ليا في الاخير، وناخذ دقه في الثوب. كنرجع نخدم وحده، وهذه الثانية، وبقات ليا وحده هي اللي غنخدم، هي الثالثة باش كيتكون عندي هاد الخويط هذا. كنرجع نخدم دقه في الثوب، ناخذ غير غريزة وحده، ها هي، ناخذ دقه في الثوب ونرجع نخدم الغرزه الاولى، وهذه الثانية، وهذه هي رقم 3. كيف ما كتشوفوا هنا الخدمة بدات كتوضح. انا خدمت معكم هاد شوية، كيبقى نتوما تطبقوا هاد الموديل هذا، كيبقى كنخدموه على طول القفطان، يعني ملاقيه في الوسط ديال الجلابه ديال القفطان، كتجي زوينة كيف ما كتشوفوا، كتجي رائعة بزاف. كنتمنى الفيديو يكون واضح ويكون الشرح ديالي واضح، وتكون الصورة حتى هي واضحة، الناس اللي ما فهموش بالشرح يفهموا بالصورة. كنتمنى الفيديو لنا الاعجاب ديالكم، ديروا اللايك للفيديو، تبارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب، وشكرا على المتابعة.